ماشي كاع معاوديه الموال وراه. إيه، يروح يشري. الموال وراه، جيب لي الموال كاع معاوديه لهنا، كاع معاوديه، كاع يعاودوا الموال تاع الصح وراه. لا انا معاودي، انا ماشي موال، معاودي وراه الموال تاع الصح، الموال وراه. الموال ما يبانش، لازم انت تروح ليه وهذا يروح ليه وهذا يروح ليه، اخرج تجيب 5 ملايين وبعدين يلقى فيه 8 ملايين، هذه هي التجارة. إيه ولا لا لا. إيه تبارك الله فيك، هذا هي العمل هذا. الله يحفظك. إيه هذا ما كان هو الموال اللي يتعب، الموال اللي يتعب، الموال لا يحسن عاونه مسكين يتعب. مصري يبان يدي 2 ملايين بالخوف ما يقنعش، هذا 2 ملايين والله ما يقنعها، ما يقنعش الموال، مصري ما يقنعش، بصح الموال يقنع، الموال يقنع، الموال تعب، الموال تعب عليه، جايب خروف صغير. بصح الموال يطلع مليون يوكل. الموال. اي موال، اي قلت لك موال لا يحسن عاونه، الموال لا يحسن عاونه. الموال اش انا ترعك، الموال يعطي لك 5 ملايين هذا تاع والله ما يطيلوك، بصح ما يطيلوك. يا والله ما التاجر، خلينا نشري على التاجر مش على الموال. بصح التاجر يجيني يقول له التاجر يقنع. يا هو شي قال لك الموال، قلت له ما كاينش الموال كاع تجار. شرينا برا وشفنا يا حسرة، انا نهضر معاك. تهضروا فيها هضره خاطئه، تهضروا 2 ملايين في الراس. ايه 2 ملايين، ما ربحش 2 ملايين. هاي مخليه مليون، هاي مخليه مليون ولا ورا تقول لي نجي مليون. كاين اللي محمد، كاين والله غير مخليه. هو قال لك الموال، قلت له لا لا. الموال يدي دراهم ويديرهم تحت ويروح يرقد، وانا دراهمي هاملين، انت ما شتاش منين ذاك نجيبوه من البلاد، البلاد نخسر فيه هنايا، انا نخسر والله غير يربح الموال. شوف مول المال هو اللي يربح مليح، خاسر غير التاجر هو اللي خاسر. والله غير نقول التاجر خاسر، التاجر هو اللي يدي الموال، انا تاجر موال. الموال هذا موال، هذا موال، هذا موال. التاجر يدي الناس مغالطين هذو والله غير راهم غالطين. انا نجيبوا من البلاد البلاد ورانا منين ذاك نخسروا، تربح 100,000 في الراس وتخسر، اللي رباه او يربح خير منا. الموال راه يقول تاجر والتاجر يقول ما كاش منها. كيفاش مصري كيف 4 ملايين في الراس، هذا منطق ولا؟ راني موال، الناس يتخرج. هاني موال، رانا نتعبوا بزاف والمصاريف بزاف، البوطه 200,000 وحنا ماناش نشرو فيها البوطه، الموتة البوطه 200,000، النخاله ب 800,000 والتعب، الماكلة احنا ماشي نشرو فيها ولا راكم يا ما كاش لا يربح، ما كاش لا يربح. يا دي راهم غالطين كاع يتينا هذا، والله ما عارفين واش راهم يهضروا. لا لا خليه يربح. ما كاش منها، ما كاش منها، انا تاجر ما كاش منها، احنا لا رافدين السوق والموال لو كان ما نروحش ليه انايا لي من يبيعوا، لي من يبيعوا، انا نحولوا من البلاد هي خلاص. الموال اللي تروح ليه يبيع لك بالواحد، ما يبيع لكش بالواحد. انا نروح ليه نشري عليه 50 60 100 بيبيع بالواحد، انا اللي نبيع بالواحد. ما كان لا ربح لا والو. وشنو تاع رومانيا ما يطيحش مالنا، يصرا كيما طوموبيلات ما كان والو. الهضرة هذيك هضر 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 وما كان والو. طوموبيلات ثاني دخلوهم عاودوا طلعوا زادوا، والله ما يطيح المال. بنزيد نقول لك.